راكم دابا في مصحة العقم. مصحة العقم سميتها مصحة عناية للخصوبة والإنجاب في الدار البيضاء، سميتها مصحة عناية كلينيك إناية. هاد المصحة أول مرة حلت في شهر 10 ديال 2019 وتنديرو الفحص بزاف ديال التقليبات على هاد المشاكل ديالهم. هاد النهار هذا شنو باش نديرو؟ هاد النهار نديرو واحد التقليبة. هاد التقليبة تتسمى بالفرنسية بالإنجليزية سمحوا لي فيرتيلي سكان. فيرتيلي سكان شنو هو المعنى ديالو؟ فيرتيلي سكان تدير المرأة تجي عندنا المصحة ديال العناية وتنفحصوها، تنشوفو بالإيكوغرافي، تيقولوا حنا بالدارجة التلفزيون، ليكوغرافي تنشوفو واش فيها 3 زيتا، 3 ديال لي زيتا. تنشوفو داك الوالده ديالها ليطاب الاولى، المرحله الاولى، هو تنشوفو واش الوالده ديالها ما فيها حتى شي مشكل، هادشي بالليكوغرافي، واش الوالده ديالها ما فيها حتى شي مشكل. تدير شنو هما المشاكل اللي يمكن يكون الوالده ديالها تكون عندها اون مالفورماسيون. شنو هي لا مالفورماسيون؟ هو التشوهات في الوالده، تدير المراه فاش خلقت واحد الوالده ماشي عاديه. دونك هادشي بالفحص ديال ليكوغرافي التلفزيون. تنشوفوا المابيض ديالها، وفي ذاك المابيض شحال كاين ديال البويضات، تدير المخزون تنعرفوه هي بهاد التلفازه هادي، تنعرفوا المخزون ديال السيده واش مخزون مزيان، تدير لا ريزيرف اوفاريان واش مزيان ولا ما مزيانش، تدير واش عندها بويضات كثار ولا البويضات قلال، ياك. وتنشوفوا الفم ديال الوالده حتى هو كيفاش جاي، تدير الفم ديال الوالده كيفاش عامل، هادشي بالفحص ديال الصدى بالإيكوغرافي. دونك هذه المرحله الاولى. دونك تنقلبوا الوالده من الداخل ديالها حتى المابيض. وشنو اللي تنشوفوا اخر؟ هو دابا كاين واحد المرض جديد يسمى بلوندوميتريوز. شنو هو لوندوميتريوز؟ لوندوميتريوز هو المرأة باش تجيها الدم، كاين خلايا، كاين دي سيلول في لوندوميتر، تدير في الداخل ديال الرحم ديالها، في البلاصه فاش يكون الجنين. وهاد الخلايا هاد لي سيلول الهرمونات ديال المبيض هما اللي تيكبروه، وداك الهرمونات فاش اللي تيكبروا داك الخلايا اللي في داخل الرحم تيتحبسوا، تدير الدات ما تبقاش تعطيهم. دونك شي وقع للمراه تتولي تهبط عليها الدم، بسبب ديال بحال هذاك الخلايا ما تيوصلهمش الدم وتيموتوا، والدم تجي كل شهر. شنو تيوقع لبعض العيالات؟ هو داك لي سيلول، داك لي غلاند اندوميتريال، تدير داك الخلايا اللي كاينين في داخل الرحم تيتنقلوا. فين تيمكنهم يتنقلوا؟ ما بين لا فيسي، تدير ما بين النبوله ديال المراه والرحم ديالها. دونك تيمشيو يتنقلوا ويركبوا تمايا في داك البلاصه هذيك واحد ليسباس تسميوه انتر فيزيكو اوتيران، تدير ما بين النبوله والولده المراه. حنا بهذا الفحص في هذه المرحله الاولى ديال الفحص بالصدى تنقلبوا تنشوفوا واش كاين. علاش؟ حيت المراه يمكن لها تعاني بالحريق، يمكن لها تعاني بالوجع، نسميوهم هذا الوجع هذا فاش تجيها الدم الوجع تيبقى. وشنو هي البلاصه واحده اخرى فين تيمكنوا يكونوا في الكرون ديال المراه، تيمكنوا يكونوا في الماضي، تيعطيو واحد الكيست عامر بالدم. وهذا الكيست اللي عامر بالدم تيمكن له ياثر على البويضات ديال المراه، ياك. دونك تيمكن له ياثر على البويضات ديال المراه، وتيمكن له يكون سبب باش تلقى صعوبه المراه باش تحمل. وكاين بلاصه واحده اخرى اللي في 70% تيكون هاد الخلايات هو ديغيير لوتيروس، من اللور ديال الوالده، تيكون ما بين الوالده، ما بين الرحم ديال المراه والمصرع الكبير.
دونك تنسميو هاد ليسباس هذا ما بين الوالده والمصير الكبير. دونك حنايا تنقلبوا بهذا الفحص بالصدى، تنقلبوا تنشوفوا واش كاين شي تغيرات في هاد البلاصه هادي، وتيمكن له يعطي الحريق تيعطي الوجع. وكاين بلاصه واحده اخرى فين يمكن له يكون، تيمكن له يكون ديغيير لوتيروس، في واحد البلاصه واحد ليسباس اللي تنسميوه حنايا لو كوت ساك دو دوغلاس بالاناتومي. شنو هو لو كوت ساك دو دوغلاس؟ هو داك البلاصه اللي خارج الوالده ديغيير الوالده من اللور ديال الوالده، وداك البلاصه تسميوها بالفرنسيه لو بوي دو فيرتيليتي، سيدير البير ديال باش ديال لا فيرتيليتي ديال لو بوي دو فيرتيليتي. سا فيدير داك البير اللي تيوقع فيه شنو تيوقع فيه ما بين الحيوان المنويه والبويضه تيتلاقاو، وتما تيولي الجنين، وفي داك الجنين تيتنقل ويهبط من القرن ويهبط حتى يمشي للوالده. متفقين؟ دونك الى هاد البلاصه هادي تقاست بهذا المرض اللي يسمى بلوندوميتريوز، هو هاد الخلايا اللي تيمشيو يركبوا تما، حنا تنشوفوا بالفحص بالصدى تنشوفوا لي ليغامون اوتيروساكري. شنو هما لي ليغامون اوتيروساكري؟ هما بحال عضلات يكونوا شادين الوالده، هما اللي شادين الوالده مزيان، اللي داك العضلات ما تيحبس وما تيخليوش الوالده تحرك ولا هذا، ولا مشى حتى ركب فيهم هاد الخلايات تيعطي دي كيست، يمكن يعطيو كيست، يمكن يعطيو يكبروا داك العضله ويولي الحريق لعند المراه، ويولي الحريق سورتو فوقاج، يولي الحريق فاش المراه تتجتمع مع الراجل ديالها، ياك دونك تيولي يعطي الحريق، تيعطي هذه المشاكل هذه. دونك حنا نبداو دابا المرحله الاولى ونوقف، ودابا باش ندير ومن بعد غنفسر لكم المرحله الثانيه فاش نبدا فيها. دونك